إذا جيت تحفظ الصفحة من القرآن احرص أنك تسمعها من قارئ متقن. ليش ناسينا يا جماعة؟ احنا اخوانكم. يستخدم الهجاء الإصبعي في حفظ القرآن الكريم. ذاكرتها قوية ما شاء الله. صاروا يقولوا لي لا أنت يعني خاتمة لازم تجين بكميات أكبر. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. اللهم لك الحمد. الكويت وأهل الكويت غطوا كل فئات المجتمع في خدمة القرآن الكريم. في فئة ما غطيناها، ذوي الاحتياجات الخاصة، هو مشروعنا اليوم في جمعية المنابر القرآنية، حريصين ومهتمين بشكل خاص في فئة الصم والمكفوفين، وأنا شهدت هذا الشيء بنفسي، يحفظونهم القرآن ويعلمونهم معاني القرآن. تعالوا معي نتعرف أكثر على هذه الجمعية، جمعية المنابر القرآنية، مع الدكتور محمد الشطي. دكتور محمد الغالي، جمعية المنابر القرآنية لها خدمة للقرآن واضحة، مشاريعها كثيرة، لكن أبرزها هو اهتمامكم في فئة الصم والمكفوفين، وهذا شيء أنا اطلعت عليه بنفسي. دكتور محمد، شنو سبب اهتمامكم فيهم ومتى بدأت هالفكرة؟ وجدنا فعلا فئة الصم هذه فئة يعني ما حد يدري عنها. نعم. ولا كانت بالنسبة لنا على الخريطة، احنا كلنا مهتمين بالناس تتكلم يعني. نعم. ففعلا فيها فئة منسية ما حد يدري نعم. عنها. نعم. فبدينا معاهم الصم، وسمينا المشروع مشروع يعني مواهب القلوب، وأسسنا 4 حلقات تبارك الله في نادي الصم، حلقتين للأولاد الله وحلقتين للبنات، طبعا كانوا كبار يعني. تهتم جمعية المنابر القرآنية بتعليم فئة الصم والبكم القرآن الكريم وتدبره من خلال الحلقات القرآنية والتطبيقات الإلكترونية، كما أنها أضافت فئة المكفوفين في الفترة الأخيرة. تقريبا بدأنا في سنة 2016. طبعا الأصم يحفظ القرآن الكريم عن طريق الإشارة أو عن طريق الكتابة، لأنه ما يسمع ما يتكلم، فيستخدم إيده بالكتابة أو يستخدم الهجاء الإصبعي في حفظ القرآن الكريم. أنا التحقت مع جمعية المنابر القرآنية، والحمد لله استفدنا الكثير. اليوم هم أسعد الناس طبعا، والسبب ان الاهتمام. وين الجمعيات؟ اي نعم، اي نعم. ليش ناسينا يا جماعه؟ نعم. احنا اخوانكم. نعم. وفعلا يعني بدأ الاهتمام فيهم. اخوي يوسف، يا ريت تحدثنا عن انجازهم في حفظ القرآن. احنا بدينا معاهم من قصار الصور. فان ما حتر ترى. عندنا عبد الله مروي ضعاف سمع وحفظ جزء عامة كامل. عندنا اخونا يوسف الكندري من الناس المتميزين بعد ما شاء الله، وفاز من الاوائل في مسابقة الامير على مستوى دولة الكويت. وفرحوا اكثر ابو سالم لما سوينا اول مسابقة قرآن الكريم لهم خاص. نعم. بس هم وبس. الناس تقول هذه شلون صم، شلون مسابقات؟ الله بالكتابة. بالكتابة. الله. نعم. يجدون صعوبة جدا، مو نفس السامعين. السامع وهو طفل صغير يسمع امه وابوه، يسمع المسجد، يسمع الامام، يسمع كذا. لكن الاصم يجد صعوبة جدا، حيل يعني. المعلمين يجدون يعني يتعبون معاهم، وكذلك الاصم وهو يتعب. هم لما يدخل المسجد يصلي وراء الامام محروم من السماع. اي نعم. لابد الاخوة المستمعين، عفوا الاخوة المشاهدين والمشاهدات اليوم يستذكرون نعمة السمع. اي نعم.
اي نعم. هو الذي جعلكم السمع والابصار والافئده. فالسمع اكبر نعمه. نعم، وبدا فيها. نعم. قبل البصر. نعم. يوما وحيا ربي من قريب، إن لي نبضا وقلبا فيه عزم لا يشيب، أمنيات وكلام يملأ الكون الرحيم. قد رجوتك يا إلهي فأجبني يا مجيب، واجزي يا رباه قلبا فاح إحساسا وطيب. والتين والزيتون وطور سنين. 4 حلقات قرآنية دكتور محمد، شنو إنجازاتكم؟ كم محفظ موجود؟ كم واحد التحق بهذه الحلقات؟ طبعا عندنا تقريبا 200 مستفيد حاليا منتظم بالحلقات. طبعا هذه من الصعوبات عندنا أبو سالم. نعم، وهذا كتاب يسألك أنا عن الصعوبات. نعم. نعم. يعني فعلا هي شلون توجد المترجم اللي ترجم لهم هالآيات القرآنية بالإشارة. الله. وعندنا شغله يمكن هي الاولى، انك صار عندنا معلم من فئه الصم. معلم القران الكريم يمكن هو الاول من فئه الصم، وهو المعلم ومحفظ القران الكريم لاخوانه من الصم. فكل ما كان الشخص منهم وفيهم يكون اقرب لهم. في ناس اختموا جزء عامه، وفي ناس قاعد يدشون يعني حاليا في جزء تبارك. طبعا شوي شوي ما تقدر تعطيهم الكميات الكبيره، شوي شوي تمشي معاهم، وان شاء الله يعني نسال الله سبحانه وتعالى ان يبارك في جهود جميع العاملين، وان نشوف من الصم من يختم القران كاملا باذن الله. أنا طالب إحدى حلقات تعليم القرآن التابعة لجمعية المنابر القرآنية التي تدعم الصم. سعيد جدا بهذه الحلقة المتميزة لما لها من أجر عظيم، لأني تعلمت الكثير من القرآن الكريم. وشكرا. من الإنجازات الجميلة أبو سالم، وهي تشكر للمتبرعين والمتبرعات وبنك الأهل المتحد، تبنوا أبو سالم تطبيقات قرآنية. يعني أصبح هو الآن يتعلم سورة الفاتحة، الآن شغالين في الجزء الأول من سورة البقرة تطبيق الآن. أنجزنا جزء عمة وتبارك وقد سمع و27 ما شاء الله تبارك و26 و25، تقريبا 7 أجزاء الآن تطبيقات موجودة بتبرع من أهل الخير. كويت الخير معروفة. نعم نعم. استطعنا نوجد مثل التطبيقات، هو يتعلم من خلال التطبيق. نعم. يكفي فخر أنه عرف معنى الآيات. أي نعم. تطبيق خيركم أبو سالم طبعا هو متخصص فقط لفئة الصم والبكم. أنت كواحد تتكلم وعندك السمع ممكن تدخل على البرنامج تستفيد منه، لكن هو مخصوص لهم، يعني هو المستفيد. تعلموا منها سورة الفاتحة أقل الإيمان، وعندك جزء 30 و29، والآن طبعا الخطة الآن استكمال القرآن كامل، وبحمد الله عز وجل يعني بعضهم أبو سالم يبكي فرحا. الله أكبر. من يعني قراءته لتطبيق خيركم. جاد عليهم كالسحاب، علمهم وحي الكتاب، فتعلموه وعلموا وبآيه يترنموا. جاد عليهم كالسحاب، علمهم وحي الكتاب، فتعلموه وعلموا وبآيه يترنمون. إما نكون أو لنكون، إما نكون سوف نكون. وسام القرآن. في برنامج مسافر مع القرآن قابلت الكثير من حفاظ كتاب الله سبحانه وتعالى المتقنين. أغلبهم إذا مو كلهم قالوا سبب إتقاننا للقرآن بعد الله سبحانه وتعالى أن احنا كنا نسمع القرآن من الصغر. لذلك أنا دائما في برامجي القرآنية، في محاضراتي، جلساتي مع حفاظ كتاب الله سبحانه وتعالى، أقول لهم سمعوا القرآن،
إذا جيت تحفظ الصفحة من القرآن احرص أنك تسمعها من قارئ متقن. أنا دائما كنت أسمع الشيخ سعد الغامدي، الشيخ محمد أيوب، الشيخ المنشاوي، فعلا ساعدوني على إتقان القرآن. لذلك حلقتنا اليوم احنا راح نقابل نموذج، تخيلوا معاي، حفظت القرآن أختنا عايشة كامل بالسماع، ما قرأت من المصحف أبدا لأنها كفيفة. فأنا اليوم أبي أعيش معاكم هذه القصة القرآنية اللي كلنا بإذن الله راح نستفيد منها. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فاستمعوا، الاستماع يعني حضور العقل مع القلب في سماعنا لكتاب الله سبحانه وتعالى. واليوم لما نقول استماع أختي عايشة يعني هذا الكنز وهذا الباب لرحلتنا مع القرآن، أنه يعيننا بإذن الله على حفظنا لكتاب الله سبحانه وتعالى. وأنت أيضا حفظتي القرآن عن طريق السماع، حدثينا عن هذه التجربة. أنا بالبداية حفظت سورة البقرة عمري 6 سنين أو 7. ما شاء الله. عن طريق السماع. نعم، البقرة كاملة. إيه. أي نعم. ويعني أسمع كنت على مسجلة هذه الصغيرة اللي هي الصغيرة حيل. اكتشفنا انها تسمع قرآن، فقمت اجيب لها اشرطة من هذا القبيل، بدأت تحفظ، يعني ذاكرتها قوية ما شاء الله. أبرز المشايخ اللي كنت أسمع لهم أحمد بن علي العجمي في الأشرطة، أحمد بن علي العجمي، عبد الرحمن السديس. قمت أمدها بالأشرطة ختمات، قامت تحفظ، وبعدين قعدنا نوديها المسجد. بعدين التحقت في المساجد. نعم. يعني دخلت عمري 10 سنوات. أنا أصلا دخلت، يعني سبحان الله هو من الله، أنا دخلت اشتركت بمسابقة. نعم. سورة الرحمن. نعم. وسبحان الله أنا من بعد المسابقة هذه دخلت يعني حلقة وكذي. نعم. بس أنا يعني طبعا وقت الختمة من دخلت لين ختمت يعني خذ من عندي 2 سنين. نعم. ما شاء الله، أنت ختمتي القرآن في 2 سنين؟ إيه، لأني أنا أصلا ما مشيت من البقرة للناس. نعم. مشيت شوي مخربط يعني. نعم. اللي أتذكره أن طولت في سورة النحل، طولت فيها يعني. وسورة فصلت خليتها آخر آية في آخر سورة في القرآن. لحظة الختمة أختي عايشة، كم كان عمرك؟ 12. نعم. حدثينا عن هذا اليوم، شلون ختمتي؟ منو كان موجود؟ أبي مشاعرك في هذا اليوم. والله فرحة يعني. نعم. واحد يختم كتاب الله. اي نعم. وين ختمتي؟ لما ختمت كانت الوالدة موجودة. نعم. الله يحفظها. شنو كانت ردة فعلها؟ والله استانست حيل يعني. اي نعم. والله في يوم الختمة أنا يعني سمعت سورة فصلت، ولما ختمتها يعني استانست يعني الشيخة والبنات، ويعني صار حفل وكذا، وجت الوالدة. لما ما شاء الله وصلت إلى الختمة وعملوا لها حفلة ختمة، ووالدتها راحت معاها وكرموها، أعطوها درع ولبسوها خاتم ذهب ما شاء الله، وجت فرحانة يعني فرحة شيء عجيب. والحمد لله، هذا فضل من الله ونعمة. والوالد اليوم معانا، شنو كانت فرحة الوالد الله يطول في عمره؟ فرح حيل والله، يعني استانس حيل. يحق لنا يرفع راسه اليوم ان بنته حافظه لكتاب الله سبحانه وتعالى، والنبي عليه الصلاة والسلام لا ينطق عن الهوى، قال في الحديث انك تلبسينهم الوالد والوالده تاج الوقار يوم القيامة. لما اختمت كانت فرحة لا توصف، لأن حسينا بفخر إن هذه راح تلبسنا تاج الوقار. يعني رفعت رؤوسنا. أنا أفتخر لما تكون تمشي معاي ولا يعني تكون موجودة معاي، هذه نعمة من الله سبحانه وتعالى. من بعد ما ختمت الختمة الأولى حسيت إنه يعني يبي يعني تثبيت، يعني ختمت الختمة التثبيت اللي هي ختمة المراجعة. ظليت أراجع لحد ما يعني الحمد لله الله سبحانه وتعالى من علي يعني بختمة السند.
ختمة السند كانت على الشيخة أميرة. يعني الفترة هذه أنا اللي مونسني كتاب الله. نعم. لأن أنا يعني الحين ما في مسجد ولا شيء، فاللي مونسني كتاب الله سبحان الله. الله أكبر. هو الصاحب. اي والله. وهو الصديق الوفي اللي تعيشين معاه. اي سبحان الله. كم تراجعين في اليوم من القرآن؟ لما دخلت الحلقات يعني من بعد ما خلصت ختمة الاتقان صاروا يقولوا لي لا أنت يعني خاتمة لازم تجين بكميات أكبر، فصرت يعني عادي أجي بكميات أكبر، حتى أنه صار يقولوا لي لازم تجين بجزء جزئين. أنا حاليا يعني أراجع حفظي في مسجد أبو بكر تحت إشراف خالد غريب السعيدي الله يجزاه خير يعني، وتوظفت عندهم وصرت عندهم يعني محفظة الله يجزاهم خير يعني. تسمحي لي أختبرك الآن أمام المشاهدين ببعض الآيات ونشوف حفظك؟ تسمحي لي؟ عادي. يلا بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. هذا أي سورة؟ العنكبوت. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. ما شاء الله تبارك الله، ما أخطأت ولا خطأ تبارك الرحمن. دائما القرآن في البيت، يعني تحس شيء انشراح سبحان الله. دائما اسمعها تقرأ قرآن أو تحفظ، فما ينقطع القرآن من البيت. أنا أختي عائشة اعذريني على هذا السؤال وتحمليني فيه يعني ما عليه. يعني اليوم في ناس من خواتنا يعني الله سبحانه وتعالى أعطاهم كل النعم وصحيحين يعني يقدرون يقرؤون من المصحف ويشوفون المصحف ويقرؤون آيات الله سبحانه وتعالى، وبعضهم أصلا يعني لا يقرأ إلا في رمضان القرآن، وبعضهم يعزف عن حفظ القرآن يقول أنه هو صعب علي. وأنت الله سبحانه وتعالى يعني نقول أنعم عليك بهذا البلاء، أنك يعني كفيفة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظك، ومع هذا حفظت كتاب الله سبحانه وتعالى. والله سالفة إني كفيفة أنا ما أحس إن هذا بلاء، يعني نعم. أحس إنه عادي. نعم. حتى إني أنا ما عمري دعيت إنه يرجع بصري. الله أكبر. أنا يعني حتى قبل لما كانوا يتكلموني عن عيوني وكذي، طبعا قبل لا أحفظ القرآن كنت أتضايق يعني، بس خاصة لما وصلت إلى سورة الحج فهمت وعرفت يعني إن فيها آية اللي هي أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صار يعني الموضوع عادي، يعني طمنت يعني وعادي يعني، فسبحان الله أن الله سبحانه وتعالى خفف عني أشياء أمور كثيرة من فقد البصر. يعني الله ياخذ شيء سبحانه ويعطي شيء، أعطاها بصيرة الحفظ، شيء خيالي حفظها يعني، كل هالرقم تحفظه على طول، تقولها أي شيء. درس إخوانها أقول لك إنجليزي هي تحفظ، هي تتكلم إنجليزي على فكرة. الوالد مثلا يعني لما كلمة يقول لي يا ريت لو تشوفين، أقول له يعني أنا ما أتمنى إني أشوف، يعني حتى أمس أنا قاعدة أقول له أنا ما أتمنى إني أشوف بالدنيا. ليش؟ لأن كلها فتن يعني شنو الواحد يبي يشوف. لكن أختي عائشة أنت قاعد تشوفين الآيات وتعيشين الآيات، يعني أنت الآيات اللي تحفظينها تستشعرينها كأنها في عقلك، ترينها في عقلك. وأسأل الله سبحانه وتعالى أنك أنت تشوفين الأنهار في الجنة والنعم في الجنة
وترتقين بآيات الله سبحانه وتعالى في الجنة. هناك النظر الحقيقي، يعني أنك تنظري بإذن الله إلى وجه الله عز وجل يوم القيامة. فسبحان الله، وهي أقولها يبا يا ليت تشوفين، تقول لا يبا أنا ما بشوف، أنا بشوف بالجنة إن شاء الله، ما بشوفني شنو أشوف بالدنيا. عندها قناعة يعني. أنا أقول يعني سبحان الله، اللي يبي يتكلم خليه يتكلم يعني. نعم. أهم شيء رضا رب العالمين. لا، من يتكلم يا أختي عائشة؟ بالعكس، اليوم كل الناس يتمنون يكونوا مثلك، كل الناس يتمنون يكونون الله سبحانه وتعالى رفعهم بالقرآن مثل ما رفعك. يعني منو ما يتمنى اليوم من البنات أنه يكون مكان أختي عائشة تحفظ القرآن، والله رفعها بالقرآن. ولا ليش إحنا نقابلك الآن؟ ما هو سبب وجودك الآن أمامنا أختي عائشة، وأن إحنا قلنا لازم نقابلك، إلا أن الله سبحانه وتعالى رفعك بهذا القرآن. الحمد لله. قيل للإمام الحسن البصري: فلان يحفظ القرآن. فرد الإمام قال: بل القرآن يحفظه. هي ليست قضية حفظ وإتقان فقط، هي أبعد من ذلك بكثير. القرآن يحفظك، القرآن يعطيك التوازن، التوجيه، السكينة، الاستمتاع بآيات الله سبحانه وتعالى، يعطيك الطمأنينة. الله سبحانه وتعالى يقول: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة محمد: والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد، أي القرآن، وهو الحق من ربهم، كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. أصلح بالهم يعني أصلح كل حياتهم. وهذا فعلا اللي وجدته عند أختنا عائشة. أختنا عائشة عاشت مع القرآن، اطمأنت بالقرآن، شعرت بالسكينة بآيات الله سبحانه وتعالى. فإذا أردت فعلا الطمأنينة والسكينة في كل حياتك، عليك بوسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه، عطرا تفوح شذابه الأفواه، حينا فتأخذنا الحياة، حينا فتأخذنا. وبعد ما نحفظ الصفحة نرجع ما في لا إحسان ولا حسنى. هذه سهلة لأنها مو بصورة واحدة المتشابهة. تبين أسئلة المتشابهات بصورة واحدة؟ لا لا. اليوم بروح معاكم لأختنا عائشة ونسمع يلا. حرف تروى بالنقى، به المرتل حلقا، شدوا على الأسماع ما أنداه، فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى، به المرتل حلقا، شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته، ويضيء ثغر الكون من مشكاته، فأضمه ويضمني حتى إذا ما هزني، خفق الفؤاد بآيه فرواه. أحيا قلوبا